شوفوا، قلت لها روحي وريلي وشنو، finalement لقيت واش ندي الالاف cadeau. هذا cadeau madame. Oui, voilà, شوفي c'est des vous voulez pour enfants. ما شاء الله. Espagnol. الله يبارك، باين باين باللي شوفوا double face. عندك coton ما شاء الله. ويجي في ال cache-chaussures تاعو. Eh bien، شغل يقعد même كي تطويه ولا كي تدي cadeau présentable، و même كي تطويه ولا في الخزانه، شغل يقعد في البلاكار يقعد intact. ما شاء الله، كاين plusieurs motifs راني نشوف يا اخي، كل واحد كيفاش دار، كاين بنات ودراري، j'adore. Chaque pièce double face. اه très bien، هذا c'est marque espagnole هكا قلتي؟ باين ما شاء الله، franchement عندكم صوالح top، الله يبارك الله يبارك، ما شاء الله. Même c'est des couettes هكا. Oui.